لله رب العالمين، وبه نستعين وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. معاشر الأحبة، يقول ربنا سبحانه وتعالى في الآية 10 من سورة الحجرات: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. معاشر المشاهدين والمشاهدات، الاختلاف بين الناس سنة كونية، لأن العقول تختلف والطبائع تختلف، فالخلاف أمر طبيعي لا يسلم منه مجتمع. فخيرة خلق الله صحابة رسول الله أهل قباء الذين نزل فيهم قول الله تبارك وتعالى: فيهم رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. اختلفوا. هذه الفئة النقية التي أثنى الله عليها اختلفوا حتى رمي بعضهم بعضا بالحجارة، فذهب إليهم النبي ليصلح بينهم، وحصل خلاف بين أبي بكر وعمر رضي الله عنهما. فالاختلاف أمر طبيعي لا يسلم منه أحد، وهو قائم ما قامت السماوات والأرض، ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. العيب أيها الأحبة ليس في الخلاف، ليس في الاختلاف والخلاف، فالعيب هو في التمادي في هذا الاختلاف وفيما ينتج عنه، في الشيء الذي ينتج عنه، الاستمرار في هذا الخلاف والقطيعة والاستسلام للأخطاء وقطع الأرحام وسفك الدماء وما إلى ذلك مما ينتج عن هذا الخلاف أو الاختلاف. وما كثر الخلاف في المجتمع إلا بقلة المصلحين. أولا، فديننا الإسلامي ينهى عن القطيعة أكثر من 3 أيام. لا يجوز لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يعرض هذا، يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. رسولنا صلى الله عليه وسلم يقول: لا يجوز لمسلم أو لأخوين مسلمين أن يهجر بعضهما بعضا فوق 3 أيام. الإسلام أعطاك، قد يحصل للإنسان غضب أو شيء في قلبه، فالإسلام الشريعة السمحة أعطتك 3 أيام، ولكن بعد 3 أيام لا بد أن تعود السكة إلى الاتجاه الصحيح، لا بد. بل ورد في الحديث أن المتخاصمين لا يرفع لهم عمل، ترفع الأعمال إلى الله، فيغفر الله للمسلمين ويقبل الله للمسلمين إلا المتخاصمين، فيقول: انظرا هذين حتى يصطلحا.
يرفع لك العمل السنوي والشهري والأسبوعي واليومي، ولكن محبوس عن لا يقبل، فهو محبوس عن القبول. انظروا هذين حتى يصطلحا. ثم في المجتمع المسلم يغيب دور المصلح، ديك الشخص اللي غيصلح شبه منعدم في المجتمع، شبه منعدم في المجتمع الإسلامي. كتلقى 3 ديال الجيران، 2 متخاصمين، والثالث هذاك خصو يلعب دور المصلح، ولكن للأسف قليل. تجد كثيرا ما يزيد أن يشعل الفتنة بين جيرانه وبين أصدقائه في العمل أو أقربائه أو أحبائه. دور المصلح شبه منعدم في المجتمع، لذا كثرت الخصامات والعداوات والخلافات والشقاق والنزاع بين المسلمين، لأن دور المصلح في المجتمع الإسلامي قل، إن لم نقل انعدم. وهي رسالة الأنبياء، الإصلاح رسالة الأنبياء، جاء في القرآن على لسان شعيب عليه السلام: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. والنبي صلى الله عليه وسلم لعب دور المصلح في عدة مواقف، وسار على نهجه الصحابة، منهم أنس رضي الله عنه قال: من صلح بين 2 أعطاه الله بكل كلمة عتق رقبة. أعطاه الله بكل كلمة عتق رقبة. كل كلمة تصلح فيها بين الناس تساوي عتق رقبة. وصار على هذا النهج التابعين أيضا، على نهج الصحابة صار التابعون. قال الأوزاعي رضي الله عنه: ما خطوة أحب إلى الله عز وجل من خطوة إصلاح ذات البين. إصلاح ذات البين. والإصلاح بين الناس أيضا من أفضل القربات، ورد في الحديث أنها أفضل من تطوع الصلاة والصيام والصدقة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم، جاء في الحديث: ألا أنبئكم بما هو أفضل من الصوم والصدقة والصلاة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة. وفي رواية: لا أقول حالقة الشعر ولكن حالقة الدين. أن تصلح بين الناس خير لك من أن تصلي وتتصدق وتصوم تطوعا، خير من نافلة الصلاة، وخير من نافلة الصيام، وخير من نافلة الصدقة. إصلاح بين الناس، وهي تجارة رابحة. دور الإصلاح بين الناس هي تجارة رابحة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لأبي أيوب الأنصاري: ألا أدلك على تجارة؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: تسعى في إصلاح بين الناس إذا تفاسدوا، وتقارب بينهم إذا تباعدوا. تجارة رابحة مع الله أن تسعى في الإصلاح بين الناس إذا وقع بينهم خصام وجدال، وإذا تباعدوا حاول أن تقارب بينهم. والإصلاح بين الناس صدقة يتصدق بها الإنسان على نفسه. جاء في الحديث: كل يوم تعدل فيه بين 2 صدقة. كل يوم تعدل فيه بين 2 صدقة. ولم يبح الشرع، شرعنا الحنيف، ولم يبح الشرع
الكذب في شيء من أمور الدين إلا في الإصلاح بين الناس، إذا لم نجد حلا إلا ذلك. شخص يريد أن يصلح بين اثنين، ما لقى حتى شي طريقة باش يصلح بينهم إلا أن يتحيل عليهم بدور فلان يثني عليك ويقول أنك رجل صالح ويقول كذا، ويذهب إلى الآخر فيقول له ذلك وهم لم يقولوا، ولكنه فعل ذلك من أجل جمع الشمل، فأباح الشرع هذا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الكاذب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا، ليس الكاذب، لا يعد كذبا، لأن في ذلك الكلام مصلحة وجمع الشمل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المصلحين يا رب العالمين. وهذا نداء لكل متخاصمين، لكل متقاطعين، لكل المتباعدين بين الأهل والإخوة والأحبة والجيران والمسلمين عموما. فوالله وتالله وبالله الصلح خير. يقول الله تبارك وتعالى: والصلح خير. الدنيا كلها لا تساوي عند الله جناح بعوضة، الدنيا لا تساوي عند الله جناح بعوضة، فكيف يليق بك أن تهجر أخاك عام، سنة، سنتين، 3 سنوات، 10 سنوات من أجل دنيا فانية؟ يجب على كل واحد منا أن إذا كان الإنسان متخاصم يدير واحد الخطوة، واحد العمل، يدير واحد المبادرة. خيرهما الذي يبدأ بالسلام. سير عنده واحد النهار مع صاحبك تلاقاه وسلم عليه وتصالح. الإنسان مكرم، النفس عزيزة، غادي ديرها واحد المرة وغادي ديرها المرة الثانية وغادي ديرها المرة الثالثة، ولكن إلا ما بغاش يتصالح الطرف الثاني ساعات كيبقى اللوم عليه. انت كتكون ديرتي واحد المبادرة، ولكن يعرض هذا ويعرض هذا والأمور كتمشي الأيام حتى كيموت أحد الطرفين، كيموت شي واحد في ديك الجوج اللي مخاصمين مدابزين 10 سنين 10 سنة 20 سنة، ما هضروا، ما تغفروا، ما عزوا بعضهم، ما جلسوا مع بعضهم، ما هضروا مع بعضهم، ما سلموا على بعضهم. ملي كيموت الواحد الآخر عاد كيقول كيندم، الحقيقة ندمنا، كنا غالطين. إوا ندم مهما حد باقي في الحياة. سير عنده، دير واحد المبادرة وما تخليش النفس تكذب عليك والشيطان والدنيا بأن شنو يسوى هو نجي عنده أنا. إلا جيتي عنده أنت اللي غادي تكون كتسوى مع سيدي ربي، أنت تكون أفضل منه. وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينزع من قلوبنا الحقد والحسد والكره والبغض والنفاق والشقاق وسوء الأخلاق. اللهم يا رب اصلح بين المسلمين واجمع شملهم. اللهم اجمع شمل المسلمين ووحدهم على كلمة الإخلاص، على قول لا إله إلا الله. أقول ما تسمعون والحمد لله رب العالمين.